اهلا وسهلا بكم حبايب قلبي، برنامجكم حل رمضانك. طبعا جقارة ممنوع بالتقديم، بس اني عمدت اقدم بجقارة. ليش؟ لان اذا ردت تفطر افطر على تمرة، افطر على مي، مو تفطر على جقارة يا خالد، على جقارة. اللي يفطر على جقارة او يعرف واحد يفطر على الجقاير خليه يكتب لنا اسمه بالتعليقات ويقدم لنا نصيحة. تعالوا خلينا نشوف. اكشنها. طبعا نحن هسه برمضان وعندنا برنامجنا، برنامج حل رمضانك. شنو الافكار اللي عندك؟ اي افكار خالص؟ صحيت الشاقة معود صايم بيا حيل حتى لا افكر ولا صخ. ادري انت صايم، اي شنو تعبان ودايخ. زين هو امتى ياذن؟ بس خليه ياذن. بعد 7 دقائق. لا، 7 دقائق كثير الوقت، يلا يجي. استعجلنا بالوقت. هسه تجيب الماي ليجا، جيبوا ليجا. الله أكبر، الله أكبر. وهاي فطوركم. والله والنعم. ايش بيك يا ولد؟ جقاير تمر. هسه فهمك دايخ بهاي. هذا لك، هذا لي. اللهم تقبل صيامنا وصالح اعمالنا وصيام اخويا ايشن وجيران ايشن وجيران بيت ايشن يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك صمت. آمين. وبك آمنت. آمين. وعليك توكلت. آمين. وإليك أنبت. آمين. وعلى رزقك أفطرت ولصوم غد نويت. امين. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ان شاء الله. أنت على شنو إن شاء الله؟ على الجقارة على التمرة؟ يلا ما يخالف. يا عمي.